على كيف كيفك، اطيب محشي كوسة باللبن بطريقة كتير سهلة وكتير بسيطة. محشي هيك بسيط ومرتب ولذيذ، كتير لذيذ. وهي اللبن تبعه اللي بالثوم والنعناع، هي بتمسك هيك، شوف مع انية سخنة، تعملوها هيك، شوفوا ما احلاها، رائعة عن جد، أكلة طيبة. خلينا نشوف الطريقة مع بعض. هلا نحن حاطين هون رز حوالي الكاستين ونص، كاستين، بيطلع وزنهم حوالي 400 جرام، وراح نحط قدهم لحمة خروف فيها دهن زيادة، وأنا تبلتهم بالملح والبهار الحلبي، وراح نقلبهم كتير كويس. بس يعني تبلتها هي ما بتاخد شي على فكرة، سهلة كتير، بس إنه يتقلبوا منيح. نفس تبلة اليبرق، مثل ما عملنا حشوة اليبرق، هي كمان نفس الطريقة. هيك لازم يتقلبوا كتير منيح. وأنا مجهز حبات الكوسة وحيفرهم من قبل، شوفوا لازم يكونوا هيك بهالشكل هاد، فيهم شوية سماكة، يعني مو شرط نحفرهم على الأخير.